سيدي قالوا الشوفاج، ويلي 70 درهم الشوفاج، قول 80 درهم. شوفوا كي داير هذا داوه، شكون اللي داه الله اعلم، ما كنتش حاضر. يصدقوا يديونا نشهدوا معاهم، اللهم نسلتو. السير كان هنا محند، نصدقوا طالعين هابطين، ومحند ما دا والو مسكين، محند بريء. وهنا حتى انا غنساهم في الاقتصاد الوطني، واخا 10 دراهم نشري واحد ال produit ديال المغرب. الا كيشوفني هاد مول la marque هادي راه انا مكوتيزي معاك، انا رش معاك 10 دراهم. شوفوا فين كاين بالضبط، من عند محند. هذاك الشيء ديال الهدية يقول لك واه 10 دراهم فرانك من عند محند المول الشركة دريس، وسي دريس ها هي 10 دراهم. البرد انا فاش كيدخل البرد كيدخل بمرة صاحبي، كاينش. نشربو شي قهوة بعدا نفيقو، محل فيق مع الكاميوات. محل نمشي يجيب رزقو، صبحت اليوم الصباح. درك ناخذ هاد الثانية اللي كتربح تقريبا. Ah oui, 24,90. ويلي لا 20 درهم، 20 مليون Je vois rien, j'ai pas mis mes lunettes. هادشي كاع ما كيتقال. 30 مليون عطينا نشربو قهوة بعدا. Ouais. Monsieur. Oui. Et je prends un café s'il vous plaît. Comment? Je prends un café. في قهوة ديال محن، قهوة نخدمو شوية في هاد القهوة هادي. يا بسم الله. دابا جالس هنا وكنفكر واش عاوتاني نشري شي لعيبة ديال القمر ولا لا. بان لي بلاش، بلاش واقيلا. نقدر نشري شي وحدة رخيصة كاع. بينا نخدمو، ولكن هذا مجهدنا التلفازة ما عرفتش تقول لي نقص فيها. مجهدة بزاف، كتجهد التلفازة واقيلا مع وكبة في العمر يقدر ما كيسمعش مزيان، اصلا ما كني. ولكن غادي ندير les écouteurs نتكونسونطراو شوية. الله الله الله، خاصها السكر قاصحة، كنبغيش نكثر السكر، ولكن هذه البريسة زوينة. زيد اسيدي زيد، بركة محل. هي مزيانة هادي، شوف كاين اللي كيشربها الأكثرية هنايا كيشربها بلا سكر، أنا باقي كتجيني شكال، وداك الشي راه يولف، ماشي زعما صعيبة. الله الله، صافي غندير les écouteurs. كان هنا محل بحال مثلا البنان، شي مثلا البنان كيدير قل من 10 دراهم، جاي من الكوت ديفوار، alors que في les magasins يعني العاديين غتلقاه minimum بواحد 20 درهم، يعني 2 زورو. شتي كاع تقريبا هاد البنان كلشي ها هو شاهد جاي من كوستاريكا، يعني اثمنه الصراحة رخاص. الليمون تقريبا هذا كتاخذوه في كارفور ب 5 اورو، انا بحال قلتي 3 اورو 49 ديال فرنسا، يعني ناقصه 1 اورو 50. ce qui fait الناس كيجيو، شوفي هذا فيه كيلو تقريبا ب 1 اورو 30، يعني كيكون ارخص. و يعني هادشي كامل تقريبا نفس الاثمنه، يعني غيكونوا خصك تنقص فيها اي حاجة نقص فيها 1 اورو 1 اورو 50، يعني راه في الاخر كدير l'économie كامل. صراحة ماشي شي magasin كيكون كبير، ولكن غالبا ديما كتنقل الاثمنه رخيصة. بحال دابا هادي مثلا ديال الكيوي 3 بقل من 1 اورو، alors que في les magasins الاخرين غتلقاهم على الاقل غطلع لك بشي 1 اورو 50. patate douce هادي زوينة، هادي صحية بزاف، البطاطا الحلوة عندنا بزاف في المغرب، ولكن ما كنشريوهاش، ما عرفت علاش، ماشي من الثقافة ديالنا واقيلا. انا وليت كنشري هنايا الصراحة احسن كاع من البطاطا العادية، فيها حتى ال vitamine C. يلاه محمد ولا طبيب كاع. بوعويد، غالي بوعويد كون. تقريبا 25 درهم الكيلو. منين جاي بعدا؟ ديال فرنسا هذا عليها. التفاح الرام فيها تقريبا كيلو اقل من 15 درهم. هذه فيها 2 كيلو ب3 اورو، يعني نقول 15 درهم الكيلو تقريبا، راه يكون نفس الثمن في المغرب. حتى هما كيجيبوا des pièces واعرين الصراحة من المانيا، كيكونوا رخاص. بحال مثلا هادي ديال les crêpes دير 18 اورو. واحد النهار كاع جابوا واحد الماكن قهوة الصراحة مزيانين ومعروفين هما باثمنه رخاص. بحال دابا هذا كيطيب، غالبا غيكون طايح ليه الثمن عاوتاني. ها شتي، يعني يطلع لك بشحال؟ هذا هو الثمن ديالو، 379. وغيرجع لك 200 اورو، غيرجعوها لك، يعني غتشريه بهذا 179 اورو، يعني اقل من 2000 درهم. وغالبا la marque كيكونوا fiables، حيت الالمانيين ما كيجيبوش شي حاجة اللي غطيح من l'image ديالهم. هادو اسيدي قالوا الشوفاج، ويلي، 70 درهم الشوفاج، قول 80 درهم. شوفوا كي داير هذا، داوه، شكون اللي داه؟ الله اعلم، ما كنتش حاضر. يصدقوا يديونا نشهدوا معاهم، اللهم نسلتو. السير كان هنا محند، نصدقو طالعين هابطين ومحند ما دا والو، مسكين محند بريء. هاد السراول هادو تنشرفو ماشي دابا. هنا الشراب وهنا يعني ماشي شي محل كبير، ولكن الصراحة اثمنه مناسبة. ما عرفت كاع علاش كنت جاي انا بعدا كاع. شوف شحال دايرة البصله، 20 درهم تقريبا الكيلو. البصله ولات غاليه. بطاطا، بطاطس فيها الانواع، انا ما كنتش في راسي عندي في الانواع ديال البطاطا ديال الفران ديال لا. في المغرب عندنا هادي، هادي ولا هادي، صافي، الصفراء والحمراء، وحده ديال المقله، وحده ديال القلي، وحده ديال هنا. عرفتي شحال الانواع ديال الفران، ديال ال raclette، ديال الحمام، ديال ما عرفت شنو، بزاف. خلينا نشوف واش كاين شي produit جاي من المغرب. فرنسا، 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 فرنسا. والو، ما صيفطنا والو هاد العام، والله الا والو. جبوا شي produit ديال المغرب، نشوف الجهة الاخرى. وقيلا في هاد المحل كامل يعني الله هاد اللي مغربي فيه، وقيلا صراحة ما كاينش شي produit. انت فرنسا، فرنسا، ما يمكنش. واش شحال الفيرمات عندنا في المغرب؟ 44 ولا التايمة. هو المغرب، هو حنا كاع اللي مسيطرين هنايا. Alors les produits اللي عندنا، ويلي، فرومبواز. هذا حيت ما كيشريوش تما بزاف في المغرب حيت غالي، كيجيبوا لهذا، ولكن كيضرب الطريق وباقي زوين. هادي تقريبا ب 40 درهم، ما فيها شحال فيها؟ فيها 125 غرام، يعني عليها كيجيبوا لهنايا. Quand même غالي. يعني كلشي، يعني هاد ال produit اللي ديالنا بوحدو، ما كيسحبني ثلاثة فرومبواز. لا لا ربي، هذا هو الثمن ديالو، يعني غير رخيص ماشي غالي، تقريبا 10 دراهم. هذا راه الثمن ديال الاناناس، غلط. الصراحة هذا كنت كليت واحد النهار في شفشاون، واحد الشجرة ديالو الصراحة بنينه، كان ولكن كان بيض وما كانش كيسحب لينا هو شجره، كان كيسحب لينا شي نبتات صغيرين، ساعة هي شجرة ديال التوت. نقدر ناخذ هذه ندوقوها، الصراحة مزيان التوت ديال المغرب. شوف شحال دايرة الشكلاط. الشكلاط غالية الصراحة وقليله اللي ما فيهاش les additifs. مثلا بحال هذه دابا، داك الكاكاو كتلقى داير 20 درهم. Normalement هادي راه كدير في هاد les marques الواعرين ما غديرش هاد الثمن، يعني غالبا الكاكاو اللي فيها غيكون عيان. Déjà سكانيت هادي واحد المرة عيانه، واخا كتشهي الصراحة في l'emballage، ولكن ماشي صحيه. بعض المرات احسن كاع تشري ديال الحلوة، كتكون احسن. نديو هادي، شحال دايره؟ 20، 30 درهم تقريبا. Oui، 30 درهم ديال الحلوة غاليه. واش جابك ليها محل؟ اش دخلك؟ سير جلس في القهوة ديالك وريح. اش جابك كاع انت لعند الشوكولات؟ هادي شحال فيها ديال الكاكاو؟ ما داروش ال pourcentage. نتوما شحال فيكم القوالب؟ ما فيها والو. غناخد الزبده. الصراحة الزبدة هنا كثيرة وبنينه الصراحه. كاينه هادي زوينه، هاد la marque هادي، وكاينه حتى Président هنا رخيصة ما غالياش. غناخد هادي، هادي مزيانه شي. المهم الزبدة هنا بنينه الصراحة وما غالياش بحال ديك Président مثلا في المغرب كتكون غالية حيت كيجيبوها من هنايا، ولكن دوك الشركات ديال المغرب راه احسن من في المذاق الصراحه. واحسن زبدة انا كنشوفها في المغرب سميتها Encore، راه كتكون في واحد l'emballage زرق كبير وما كتباعش، كتكون كبيرة واحد الباكيه، يعني كتشري هاد مول الحانوت بالعبار، راه الغلاف ديالها باقي عاقل عليه زرق، وكتكون صفراء بحال كاع الزبدة، كل واحد الصفوريه بشكل خاصة ملي كتخدم كتصفار، ولكن بنينه الصراحة كتباع بالعبار. شي مول الحانوت تقول لي عطيني الزبدة Encore راه يعطيها لك وتفكر محن صراحه. الصراحة تحية لموالي الحوانت، حيت كاين اللي كيقول لك عطيني 4 ريال في الزبدة 60 ريال، وهاتيها باش تحسبها شحال غتعطيه راه مشكل، وانت تابعك الكرا وجاي شي محل كيقول لك عطيني 40 ريال في الزبدة، كي غايدير مسكين يعبرها والنص كيلصقها في داك الموس، ديك درهم مشات في الموس ليه مسكين. يعني صحاب الحوانت راهم الله يعمرها دار. قال لك غنحل شي حانوت هنا بان ليا، حيت غنبقى نتقطع عند ليدل ونعاود البيع، ولكن شي واحد ما غيوصلني. مشروع فاشل من ال départ بلاش. والخبز هنايا الصراحة كيشهي، يعني دوك اللي كيصايبوه كيكونوا غير اللور، راه يبانوا لكم ليه، يعني انت كتجي كتاخذ شنو بغيتي. هذا زادو فيه دوك الزبيب. نقدر ناخذ كل مرة ناخذ شي حاجة باش نجرب، كل مرة تجربوا حتى تلقى شي واحد زوين. هذا داروه بالكركاع ما يمكنش. هذا الدقيق الكامل، نقدر ناخذ وحده من هذه. هادشي انا الصراحة ما كيأثرينيش داك les croissants داكشي. وهذا الباكيت العادي. عرفتي هذا مع الزبدة Encore وشوية ال confiture ديال عيشه، ويلي ويلي. ولا عندك شي عيشه كاع احسن من ال confiture ومن الو غراق. الصراحة الخبز تلفت ما عرفنا شنو ناخذو باقي. هادشي كثير. دابا كتشري هنايا وكتحطو في هاد الماكينة هادي وتقطعو لك، يعني ما كاين حتى البشر، غير كيوريك كلشي كتحطه هنايا وكتسد وكتديرو في الميك. لا لا انت اللي كتاخذ واقيلا الميكا ولا كتاخذ من بعد كديرو في هادي. الصراحة هذا كيبان مزيان، انا ناخذ هادي ونقطعوها، ولا هادي كاع احسن. قال لك الخبز ديال البلاد ديال العروبية ديالهم، هذا راه بحال شي صباط داير اصاحبي، بحال شي pantoufles كبار. بحال نتلف عاوتاني. نديو اسيدي الباكيت كاع هادشي هذا مع الزبدة والعسل، ولا مع ال confiture عيشه. انا ما كايناش عيشه هنا، كاينه المعيشة. نقدر ندير الباكيت. الصراحة الكرواسه كتبان مزيان. يعني بحال هادي بحال هادي بحال هادي. لا ما يمكنش. ولكن تقريبا دايرة بحال قلتي 5 درهم الوحدة، ولكن راه غالية الكرواسه هنا حيت كيصايبوها بالزبده. راه ناخذ واحد الجوجات زيد هاد صحاب الشفنج ولا الشفنج راه جبد شي وحده سمينه زيد. هادي كتبان مزيانه. غادي غنشتري اليوم هادشي وصافي. هادي مزيانه، هي خرجنا هاد الجهة، ها هي اخرى هادي هادي قديمة واقيلا. هادي نيت شكون اللي خرجهم؟ مابقيتش عاقل شكون هي اللي خرجت انايا. هادو الشافو الاول نديرو الاولى والثانية. البركة زوينة والزبده مع ال confiture مفطور جعل البركة. وهنا حتى انا غنساهم في الاقتصاد الوطني. واخا 10 دراهم. نشري واحد ال produit ديال المغرب. الا كيشوفني هاد مول la marque هادي، راه انا مكوتيزي معاك، انا رش معاك 10 دراهم. شوفوا فين كاين بالضبط. ما داروش المحل ديالو. المهم هو مول التوت، راه 10 دراهم ديالي انا رشها معاك. تعرض علينا شي نهار الفيرما ديالك نشوفوها كي دايره. ما عطاش المنطقة هذا كاع. يلا يا 10 دراهم ديالك تبرع. تقريبا ما عرفتش يطلع ليا هادشي دابا. قول واحد واحد ثلاثة أربعة، قول واحد 10 أورو تقريبا. وهادي راه حنا ساهمنا معاكم من عند محمد. هذاك الشيء ديال الهدية يقول لك واه 10 دراهم فرانك من عند محمد المول الشركة دريس، والسي دريس ها هي 10 دراهم ترجع لنا في ساعة الخير. واش دريس نيت سمينو ولا يسماها دريس كولز؟ زعما دريس كي كول دريس، احنا غناكلو التدريس.